ثلاث كلمات شيلوها من قاموسكم هلا. أول كلمة لازم. هالكلمة لما تقولوها عقلكم بيسمعها على إنها فرض واجب عليكم، وتلقائيا رح يتهرب منها، لأنه كلنا بنعرف ما حدا منا بيحب يعمل أي شغلة إذا كانت مفروضة عليه. فبدل ما تقولوا لازم أعمل sport، قولوا حابب أعمل sport وأنا بدي أعمل sport. تاني كلمة يا ريت. يا ريت بتخلي الماضي تبعكن معلق فيكن بقرار منكن انتو، وما بتخليكن تروحوا على المستقبل اللي ناطركن، لأنه بعدكن معلقين بالماضي. وكلنا بنعرف إنه الماضي هو درس نتعلم منه ونروح على مستقبل أفضل. فبدل ما تقولوا يا ريت ما حبيت هالشخص، قولوا هالشخص اجى على حياتي ليعلمني درس ويخليني صير إنسان أقوى بالدرس اللي تعلمته. ثالث كلمة لو. هالكلمة خطيرة جدا، لأن بتحرق لنا اللحظة اللي نحن فيها هلأ، والحياة هي لحظة، وأجمل شي بالحياة نعيش اللحظة. فبدل ما تقولوا لو خلقت بغير محل، قولوا أنا خلقت بهالمطرح لهدف معين ولرسالة معينة، واسألوا حالكن شو هو الهدف يلي أنا خلقت كرماله هون. ولما تعرفوا الهدف رح تسعوا تحققوا، ورح تشوفوا كيف حياتكن رح تتغير لما تغيروا هالثلاث كلمات من قاموسكن. فشو ناطرين؟